السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد سيد الخلق أجمعين. السلام عليكم البنات. أول فيديو في قناتي حبيت نصور معاكم صابلي حنديرو بإذن الله للعيد. عندي commande عليه صابلي مزوق، بربي إن شاء الله تشوفوه معايا كي نبدا نكملو. قلت أنا اللي مهتمة تابعني ودعموني في القناة، أول مرة نفتح قناة، بإذن الله تستفادوا تشوفوا معايا les commandes تاوعي بربي إن شاء الله، ونخدم بربي إن شاء الله. درك تشوفوا معايا، واللي تحب تسأل على أي حاجة ولا تستفاد تتفضل. تابعوا معايا الوصفة. نبداو بسم الله. عندي زوج كيسان سكر glace، زوج كيسان، كاس تاع ام وليد بربي ان شاء الله. عندي زوج كيسان تاع نشاء الذرة maïs. عندي 4 بيضات، زوج صفار وزوج كاملين، زوج بيض كامل. عندي علبة زبدة 500 غرام. عندي على راس المغرفة خميرة باش ما يفسدش الشكل تاعو، ما لازموش يطلع بزاف. عندي la vanille باذن الله، وما ننساوش قرصة ملح. هنا خلطت الزبدة، سكر glace، السكر المكرر، نشاء الذرة، رشة ملح، هنا خلطت نزيد la vanille، نخلط هنا هكا نقرصوها على sachet باه ما تيبسش. كي ندير لها الفرينة، ما نديروش الفرينة من الاحسن. نعاود لكم الوصفة. علبة زبدة 500 غرام، زوج كيسان تاع ام وليد سكر glace، زوج كيسان نشاء الذرة maïs، vanille، على راس المغرفه خميره الحلوى، 4 بيضات، زوج صفار وزوج بيضات كاملة. ونطمو بالفرينه، الفرينة تقريبا دات كيلو باذن الله. درك تشوفوا معايا. هاي ليكم الحبة تاعنا كيفاش تجي. شوفوا الكيله هذه اعتمدوها، روعه روعه يا البنات. شوفوا الطبقات تاع الهشاشه، شوف تهبل، يجي يذوب في الفم. ها الطابع اللي درت به، ها هي هذه المرة كومونداتو صابلي عادي ب confiture عادي. هاي البنات هنا العجين كيفاه نطموها، نلموها برك ما نعجنوهاش باش ما تخرجش يدامها. وال plat ها هو ما نديرلوش لا زبدة لا فرينه لا والو، خاطرها بالزبده الصابلي تاعنا يطير وحده من ال plat. ها ما تخافوش البنات. هاي العجينة كيفاه نطمها هكذا برك، ها نلمها هكذا، هذا مكان نعاود نقرصها normal. هاني وليت لكم بعد ما الكاطو طاب. شوفوا كيفاش جا صابلي بربي ان شاء الله كي نزينو نولي نعتهولكم كيفاه جا. العلم هذه commande، شوف جا يسخف، جا هشوش يذوب. حبه على حبه. شوف هاي يا البنات الوصفة هذه اعتمدوها وادعوا لي بربي ان شاء الله. هذه نتاع قرن غزال طيبتها البارح، واللي تحب الوصفة نشاركها معاها بربي ان شاء الله. ها شوف ثاني قرن غزال تاع زمان، 3 كيلات بكيله، من اروع ما يكون. ها يسخف، مازال نلبسو بسكر glace. هذا ثاني صابلي تاع البارح، هذا commande، ومازال ندير المقروض بربي ان شاء الله ونشارككم. دعموني خواتاتي، اول مرة نفتح قناة، اول مرة نهضر، اعذروني على كاش اخطاء، كاش هضره هكا، والله اول مرة.